لا شك على أن هذا البلاغ قلت هناك قراءته من زاويتين. الزاوية الأولى كأثر، يعني هي ردود الأفعال كانفعالات وك آراء لمختلف الناس في هذا الموضوع، وخاصة أنه سؤال يهم الأسر المغربية بكاملها. هذا الشق الأول. ولكن هناك شيء آخر، أو الزاوية الثانية، هي زاوية أنه كنص، يعني يتضمن بالأساس ثلاث صياغ أو ثلاث سيناريوهات. وفي الحقيقة أنا أقول على أن هذا البلاغ، يعني كرأي، يعني إنسان يعني برا من تجربة في الميدان، أنه رأي جريء ومبادرة أساسية يجب أن تستثمر بالنسبة لإصلاح التعليم في المستقبل. وبالتالي هذه الصيغ غير مفهومة، ويجب أن توضح لمختلف الناس ولمختلف الفاعلين. وهذا التوضيح هنا وقع الإشكال. إذن توضيح تلك الصيغ التي اقترحت، وخاصة في الربط ما بين الحضور وما بين التعليم عن بعد، هنا كاين المشكل. إذن الوزارة كان من الأفضل أن يكون هناك تواصل حقيقي مع مختلف الفرقاء ومختلف الفاعلين، وخاصة بالنسبة للأسر. إذن هذا القرار أو هذا البلاغ أو هذه الصياغ ليست وليدة اليوم أو ليست وليدة الليلة، ولكن أنا أعرف على أن الوزارة يعني تشتغل بخبراء وتشتغل بكفاءات يعني أساسية، وبالتالي يقع نوع من البحث عن الحل، يعني الحل الناجع للحظة المناسبة. إذن الملاحظ للشأن التربوي يعني منذ مارس إلى اليوم يجد على أن هناك مجموعة من الاقتراحات ومجموعة من التوجيهات ومن التوجهات، وهذا في نظري يجب أن يستثمر بالنسبة للمستقبل. هناك مسألة يجب أن توضيحها قبل أن أدخل إلى بعض الأمور الأخرى، وهو أنا في نظري متواضع لا يجب أن ننظر إلى التعليم العمومي والتعليم الخصوصي على أن هناك يعني نوع من الصراع فيما بينهما. البلاغ أو الوزارة لم تنحز إلى تعليم معين على حساب آخر، ولكن بالنسبة للنص البلاغ يتضمن نقطة مهمة جدا يجب الانتباه إليها وقراءتها قراءة تربوية. لماذا؟ لأن الجانب التربوي لا يهتم به مثل هذه ردود الأفعال، يعني وبالتالي هذه المسائل المرتبطة بالانفعالات، وهو مسؤولية الأسرة ورد الاعتبار لدور الأسرة في القرار التربوي على الصعيد المركزي. إذن كانت الأسرة يعني شبه مقصية، كان المتعلم لا يؤخذ برأيه. اليوم سنأخذ برأي المتعلم. إذن أول شيء وهو غياب التواصل. إذن كان يجب أن يكون هناك تواصل مع مختلف الفرقاء والإعلام والفاعلين التربويين إلى غير ذلك. وعندنا من الكفاءات يعني الكثير لأن هذا موضوع جديد، يعني التعليم عن بعد يعني كان رافق الحجر الصحي وكان حلا لا بد منه. وبالتالي هذا التعليم عن بعد يحتاج إلى تكوين، والتكوين لم يتلقى الأساتذة التكوين في هذا الباب، وبالتالي ليس هناك تفعيل لهذا الجانب. لأن حينما نقول التعليم عن بعد يحتاج إلى ثقافة تقنية وتكنولوجيا، ويحتاج إلى موارد رقمية،
وبالنسبة للموارد الرقمية هناك مجهود بذل كبيرا في الفترة ديال الحجر الصحي، ولكنه يحتاج إلى تقويم، يحتاج إلى إعادة النظر، يحتاج إلى تطوير. وهذه الأشياء ربما قامت فيها بعض المؤسسات، خاصة بالنسبة لمؤسسات التعليم الخصوصي. بالنسبة للسؤال الذي كان مطروحا بالنسبة للتعليم العمومي، كان هو الجانب التقني، كان هناك جانب الصبيب إلى غير ذلك. وهذه أشياء يعني لم يواجهها فقط المغرب، ولكن واجهتها مجموعة من الدول يعني على الصعيد العالمي. إذن أنا أعتبر ما يقع اليوم سواء بالنسبة لبلاغ الوزارة أو ردود أفعال الأسر لا يجب أن يأخذها بمأخذ سلبي، ولكن أنا في نظري مأخذ إيجابي. ردود الأفعال يجب استثمارها فيما هو إيجابي. إذا نحن ندخل إلى ثقافة جديدة، إلى مرحلة انتقالية جديدة نحو التعليم حقيقي. الأزمة التي تعرفها المدرسة المغربية بشكل عام من الأول إلى الجامعة هي هذا النوع ديال الاتكالية الكبرى على التعليم الحضوري. والتعليم الحضوري أصبح غير قادرا على تطوير الكفايات بالنسبة لمختلف المتعلمين ومختلف الطلبة، والنتيجة تظهر في الميدان. يعني نعرفها، خاصة أن النظام التربوي في الوقت اللي يطرح يعني مخرجات يعني نسبيا غير مناسبة، فالنتيجة تظهر، لأن الأساس هو التكوين. ونعرف مراكزنا في التكوين، يعني هناك نقص كبير خاصة في التكوين على المستوى التقني، خاصة بالنسبة لتطوير التدريس، يعني التدريس بشكل جديد. المغرب يعني يحتاج إلى تدريس جديد، إلى رؤية جديدة، إلى أن المدرسة يجب أن تشتغل بشكل مستقل في علاقتها مع الأكاديمية ومع الوزارة وغيرها، وبالتالي تبني مشروعا تربويا حقيقيا ينبني على فلسفات حقوق الإنسان وعلى القيم المواطنة وعلى قيم المغربية، يعني يكون المتعلم مغربيا حقيقيا. وبالتالي وهذه الأمور يعني أساسية، لأن لا، المشكل ليس تقنيا محضا، ولكن مشكل مواطنة، وهذا جاء في الخطاب الملكي الأخير. بالنسبة للخيارات، إذن خيارات يعني هناك صعوبة كبيرة. أولا بالنسبة للأسر لإرسال أبنائها إلى المدارس، وهناك التخوف صحي وليس تربوي. ثم في الوقت الذي يتم المزج ما بين الحضور وما بين التعليم عن بعد، فهذه يحتاج إلى أولا إلى جانب تقني، هذا من ناحية إنه كيفاش. ثانيا يحتاج إلى تدبير جيد من الناحية الإدارية. دونك بالنسبة للتدريس بالنسبة لمختلف المستويات يجب أن يتغير يعني. وهنا هذا هو الورش الكبير اللي مطروح على الوزارة، يعني كيف ستغير مناهجها وبرامجها، وكيف ستوافق هذا التصور. لأن في نظري متواضع انطلاقا من التجربة، اليوم نحن أمام لا خيار لنا من غير هذا النموذج، أي ما يسمى بالفرنسية بالإبغيد، يعني ما بين الحضور وما بين التعليم عن بعد. فإذا كانت مختلف الأشغال والشركات وتتواصل عن بعد، فالتعليم أيضا يجب أن يتم عن بعد، بمعنى أن طريقة العمل الحضورية هي تكرس التلقين وتكرس الإلقاء. أما المزج ما بين هاتين الطريقتين فهو يساعد على تطوير المتعلم والاستفادة من الوقت بشكل كبير. وهذه أشياء يعني لا يعرفها الذي لا يهتم بالجانب البيداغوجي والجانب الديداكتيكي. ضرورة إعادة النظر ومراجعة التقويم التربوي بكامله، يعني الامتحانات الوطنية والإشهادية والفروض وغيرها وفق هذه الوضعية ووفق المستقبل. التعليم عندنا في المغرب يجب أن لا نعود إلى الحضور القديم أو التقليدي. إذن لا بد من المزج ما بين هاتين النقطتين. اليوم
ستتحكم فينا الحالة الوبائية، وبالتالي سيكون عندنا عدد كبير من التلاميذ الذين سيشتغلون عن بعد. ولهذا الإدارة والوزارة والمؤسسات التعليمية ستقدم مجهودا كبيرا لكي يصل الدرس إلى المتعلم في منزله، كما يمكن أن يصل إلى بعض الأسر التي تحبذ أن يدخل أبنائها بشكل حضوري للدرس. إذا أنا أقول بالنسبة لنظام التقويم، وهنا عاد نرجع للنقطة اللي أثارت يعني إشكالا كبيرا جدا، وهي مسألة الامتحان الجهوي للسنة الأولى بكالوريا. في قبل الامتحانات، وحينما طرح سؤال التقويم التربوي، وباعتبار تجربة متواضعة في هذا الجانب، كنت قد كتبت مقالا واقترحت فيه مجموعة من الاقتراحات، واعتبرت على أن هذا الامتحان الجهوي لا يجب أن يؤجل إلى بداية السنة. لماذا؟ لأن التلاميذ اليوم كانوا يعيشون حالة نفسية نظرا للتعليم عن بعد وإشكالياته وغيره، وطلب منهم أن يؤجل الامتحان إلى شتنبر، ولم يقضوا العطلة في راحتهم إلى آخره، وسواء هم أو الأسر، ويفاجئون بسرعة يفاجئون على أن الامتحان سيؤجل إلى وقت لاحق. طيب، نتفق على أن هذه الوضعية يجب أن نتكيف معها، ولكن هؤلاء سينتقلون إلى السنة الثانية بكالوريا. إذن كيف سيحتفظون بما حصلوه خلال فترة التهيئ في الصيف، وكيف سنتغلب؟ إذن المؤسسات التعليمية ستحتاج إلى مجهود كبير للدعم النفسي والسيكولوجي للمتعلمين السنة الأولى بكالوريا. وبالتالي لتوضيح هذه النقطة المتعلقة بالامتحان، على اعتبار أن نقطتها أساسية اليوم في هذه السنة اللي بيدوز البكالوريا في السنة الثانية، خصو نقطة على السنة الأولى جهوي، ولكن مستقبلا خصنا نفكروا كما قلت في إعادة النظر في نظام التقويم بكامله، لأن هذاك النظام يعني أنا أعرفه بأنه كان يعني يراعي كثير، يعني يراعي كثير الجانب الأمني أكثر ما كان يراعي الجانب تقويم الأداء إلى غير ذلك، وهذا إشكال كبير جدا. ولذلك نجد صيغ الحفظ، قد نجد الغش إلى غير ذلك، وبالتالي كان عندنا إشكال في التقويم، لأنه هو اللي يمكن يفتح لنا الباب ديال التدريس الجيد بطريقة أخرى، كما هو الحال بالنسبة للدول الأخرى. وعندنا كفاءات في هذا الباب اللي يمكن أنها يعني تساهم في تطوير هذه التجربة. طيب، الحال التقويم تيخصو يتبدل. إلى تبدل التعليم ولينا كنشتغلوا بالإبريد، يعني بالمزدوج، تيخصو يتبدل. معناه أن ما عادش يبقى عندنا دوك الفروض بديك الطريقه التقليديه، ما عادش تبقى عندنا يعني خاص. علاش؟ لان الحضوري والمزدوج بالتعليم عن بعد يساهم في نقطه اساسيه وفي هدف اساسي جدا نحتاج اليه اليوم بالنسبه لتلامذتنا، وهو الوصول الى هدف التعلم الذاتي. المواطن المغربي اليوم، التلميذ المغربي، يعني تلقى صعوبة في التعلم الذاتي. إذن التعليم عن بعد، التعليم المزدوج، التعليم بالفرنسية يسمى بالديستانسيال اسانكرونيزاسيون أو بيان سانكرونيزاسيون، يعني بالتزامن. فهذا تيعلم التعلم الذاتي، بمعنى تعطي التلميذ يشتغل وتيولي هو خدام. علاش؟ لأن المعرفة أصبحت موجودة، لا تحتاج إلى الأستاذ الأستاذ يجب أن ينمي هذه المهارة، يعني واحد مهارة التعلم الذاتي. وبالتالي حتى في التقويم تيولي عندنا تقويم ذاتي يقوم به المتعلمين. إذن هذه من الاقتراحات التي أراها يعني ضرورية. هناك إشكال آخر مطروح، يعني مطروح في هذه النقطة، وهو كيفية تهيئ
الموارد الرقمية وكيفية تهيئ الدرس عن بعد. إذن في اعتقادي المتواضع هو أن التحضير يعني سيتم بطريقة فيها نوع من التنسيق بين فريق كل مستوى معين. لن يعود الدرس درس كل أستاذ، ولكن يجب أن يكون درس الفريق. مثلا في الإعدادي عندنا السنة الأولى خص يكون عندنا درس واحد وفيه أستاذ يتكلف بإنجاز درس مصور لكي يشاهده الذين يجلسون في منازلهم أو الذين يريدون أن لا يحضروا إلى المؤسسة. إذن نفس الدرس اللي كيشتغل عليه أستاذ في الحضور مع 5 أو 6 تلاميذ هو نفسه اللي يمكن يقدمه أستاذ من نفس الفريق إلى التلاميذ اللي يوجدون في منازلهم، وبالتالي يكون هناك نوع من التنسيق ونوع من الاشتغال ونوع من العمل. هذه العملية تحتاج إلى مسؤولية الفريق، تحتاج إلى انخراط الأساتذة بشكل كبير، وانخراط المؤثرين بشكل كبير، وانخراط الإدارة بشكل كبير. دونك التعبئة الوطنية تنظن خاصها تمشي في هذا الاتجاه. حنا اختيارنا في التربية هو هذا، يعني اختيار ديال أن كيفاش أن نقوم بواحد الواجب بشكل مفيد وناجع لصالح المتعلمين، وبفلسفة تربوية تهتم أساسا بالقيم.